تعتبر كرة القدم من أكثر الرياضات شعبية حول العالم، وقد أنجبت هذه اللعبة العديد من اللاعبين أساطير الذين تركوا بصمتهم البارزة في تاريخ اللعبة. في هذا التقرير سنستعرض بعضا من أبرز أساطير كرة القدم في التاريخ. 1. بيلي 1940. يعتبر بيلي أحد أعظم لاعبي كرة القدم على مر العصور. ولد في البرازيل وقدم مسيرة كروية استثنائية. فاز بكأس العالم مع منتخب بلاده 3 مرات وسجل أكثر من 1200 هدف في مسيرته، وهو رقم لم يتمكن أي لاعب آخر من تحقيقه. 2. دييغو مارادونا من 1960 إلى 2020. يعتبر مارادونا واحدا من أعظم اللاعبين في التاريخ. شهدت مسيرته الرياضية العديد من الإنجازات المذهلة، ولكن يعتبر أفضل إنجاز له فوزه بكأس العالم مع منتخب الأرجنتين في عام 1986، حيث قاد منتخب بلاده للفوز بالبطولة وقدم أداء لا ينسى خلال المسابقة. 3. ليونيل ميسي 1989. يعتبر ميسي واحد من أفضل اللاعبين في العصر الحديث. لاعب مع نادي برشلونة الإسباني لمدة 20 عاماً، حقق معه العديد من الألقاب وحطم العديد من الأرقام القياسية. يتميز بتقنياته المذهلة ومهاراته الفردية الاستثنائية، وقد فاز بجائزة الكرة الذهبية أفضل لاعب في العالم عدة مرات. 4. كريستيانو رونالدو 1985. يعتبر رونالدو واحد من أفضل الهدافين في التاريخ. لعب مع العديد من الأندية الكبرى، بما في ذلك مانشستر يونايتد الإنجليزي وريال مدريد الإسباني ويوفنتوس الإيطالي. حقق العديد من الألقاب مع فرقة وسجل أكثر من 700 هدف خلال مسيرته. 5. جوهان كرويف من 1947 إلى 2016. يعتبر كرويف أحد أعظم لاعبي كرة القدم في التاريخ. قاد منتخب هولندا لتحقيق نتائج مميزة في كأس العالم، وفاز بالكرة الذهبية 3 مرات. كان يتميز بمهاراته الفنية وذكائه التكتيكي، وقد صنع مدرسة جديدة في طريقة لعب كرة القدم. هذه ليست سوى بعض الأمثلة من بين العديد من أساطير كرة القدم في التاريخ. يتميز هؤلاء اللاعبون بمواهبهم وإنجازاتهم الاستثنائية التي ألهمت جيلا بعد جيل من محبي اللعبة. إن إرثهم سيظل حاضرا ومحفورا في تاريخ كرة القدم إلى الأبد.